إلك من الصبح وانت قاعد على البطيخ، طول نهارك قاعد على البطيخ ولا بتساوي شي بحياتك. اصلا انا ليش جبتك والله ما بعرف. قوم قوم شوف لك شغله، الله ينعنك بهالمدير. يا ماما هذا مو بطيخ، هذا اسمه شغل، عم اشتغل مو بطيخ والله شغل. هاي ملاقي شغلة وعم اشتغل فيها خلص، ليش معصبة؟ عم ترد بوشي كمان؟ والله انك ما بتستحي يا هالولد، بدك ترباي والله بدك ترباي، وانا اللي بدي ربيك. والله هذا اللي ناقص. لك بدك تضربني؟ لا لا بدك تضربني مبين، بده يضربني. لك ابنك بده يضربني، تعال تعال يا ميار بده يضربني. شو لا؟ شو سمعت؟ بدك تضرب امك؟ امك بدها تضربها وانا مو ناقص غير تضربني؟ اي والله لربيك والله يا ابني.